مرحبا متابعيني الغالين، عساكم بخير ان شاء الله الجميع. اليوم وصفتي غير الاكل والشرب والزلطات والحلويات. اليوم عندي وصفة هائلة، وصفة خرافية، وصفة تفيد الكل الأعمار من عمر 6 أشهر والكبار في السن، يعني من عمر 6 أشهر إلى 100 سنة. زين، يعني وصفة تاخذوها الكبار الصغار الشباب اللي موجود. هنا عندي 3 مكونات، والمكونات موجودة بالبيت. عندي معلقتين من العسل، معلقتين من الراشي، ومعلقة من زيت الزيتون. زين، هذول ما يضرون، لا ابو السكري لا ابو الضغط لا ابو الدايت لا ابو الطفل، الكل. يعني الطفل تاخذوا له مثلا 6 أشهر 7 أشهر 8 أشهر، تاخذي له نص معلقة شاي، معلقة شاي، هذا اللي يقدر يبلع الطفل. زين، بس تكون على الريق، وبنهاية الليل لمن تنامون. الكبار بعدها معلقة كوب. الكبار ياخذون معلقة طعام يومية او معلقتين طعام يومية، اللي تقدرون عليه، يا معلقة يا معلقتين. تاخذون من عمر 6 أشهر الى فوق، اللي عنده ربو، اللي عنده رشح، اللي عنده التهاب. بهذا الايام اللي بيها فيروس والحالات هاي اللي عتصير، هاي وصفة تلين البلعوم، واللي عنده قحة تروح القحة منه. فوصفة هائلة. شفتوا، خليت العسل، معلقتين عسل على معلقتين الراشي او الطحينية على معلقة زيت الزيتون، راح نخلطهم كلها هيجي سوا، وراح تشوفون الخلطة بالاخير كلش مفيدة وطيبة، وما تأثر اي شيء ولا تضر اي شيء. واني مستعملتها من زمان، يعني هاي الوصفة بس حبيت انه انزل لكم اياها، واتمنى تشيروها لبناتكم، لخواتكم، لاهلكم، لامكم، لابوكم، لجداتكم الكبار بالسن، لان هاي وصفة لا تضر ولا اي شيء. وصفة خرافية. اللي عنده ربو، اللي عنده التهاب بصدره، اللي عنده رشح بالبلعوم، اللي عنده قحة، اللي حتى لو ما عنده شيء ياخذ الصبح ملعقة، وقبل ما ينام ملعقة او ملعقة بس الصبح كافي. بس يعني ما تتصورون، يعني هاي الوصفة اللي كلش مفيدة. وشفتوا وصفاته لا مكلفة ولا اي شيء، بالبيت تقدرين تسوين شيشة وتخليها بالمطبخ يمج، لانه بالثلاجة راح تتجمد الراشي عندك، فتخليها بالمطبخ يمج. والطعمين الكبار الصبح من يتريقون تنطيهم كل واحد، اذا اطفال واذا كبار، واذا تنطيهم ملعقة على قد، شوف هم ايش قد عمرهم. صغار ملعقة شاي، كبار شوية يعني من عمر 10 سنوات 9 سنوات يقدر ياخذ معلقة كوب، والكبار يقدرون ياخذون ملعقة طعام. وراح تستفادون، وراح تدعوا لي. جربوها لعائلتكم اللي بيشي واللي ما بيشي. وصفة لا تضر ولا اي شيء، بالعكس كلش مفيدة وكلش وصفة خيالية. وانا حبيت انه اوصل لكم اياها بهذا الشهر الكريم، بشهر رمضان، وان شاء الله اجر الي والكم وكل من ينشر هذا الفيديو وينطي الاهله والحباه والاصدقاء او والامهات والبنات، لانه وصفة خرافية وراح تدعوا لي عليها. واجر لكم بهذا الشهر الفضيل انه توصلوها للناس كلها، لانه وصفة ما بيها اي ضرر، وراح يستفادون منها. يعني اللي عنده حساسية، اللي عنده قحة، اللي عنده رشح، اللي عنده التهاب، فكل شوفوا عليها شلون صارت تجي على مثل العلوشة او الكيكي، بس طعمها روعة. جربوها ما راح تندمون، يعني جربوها وشوفوا، جربوا مقداي الكاسة وشوفوا الكبار والصغار راح يحبوها وراح يريدوها. زين، وهي حتى طيبة من تاخذوها ويا التوست او ويا الخبز، بس لانه احنا نريدها على الريق، بحيث انه ناخذها بالمعلقه، لان حتى اذا عندك رشح او البلعوم التهاب فتلين كل هاي المكان الصدر كلها اللي عنده ربو. فوصفة لا يغلى عليها
وإن شاء الله حبيتوا هاي الوصفة كل السريعة جبت لكم إياها حتى الكل تستفاد منها بهذا الشهر الكريم، وتنطيها لعائلتها والبناتها حتى الكل يستفادون من هاي الوصفة. واني اتمنى بس انه توصلوها للكل حتى يستفادون، لان هذا المرض فهاي راح تساعدهم حتى لا يصير عندهم التهاب او بالحنجرة او بالصدر. فان شاء الله استفاديتوا من هذا الفيديو، واني احبكم هواية. مع السلامة.